السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكون اموركم ان شاء الله كل على خير وبخير. وانتم تتشوفوا la vidéo تاع اليوم نشارك معكم واحد المناسبه، التحضيرات ديالي البسيطة ليها، وكذلك اول حاجة نشارك معكم الغديوه ديالي اللي كنت حضرت في النهار، طاجين بالجلبانه وبطاطا وشوية تاع الزيتون. الطريقة ديالي نوريكم طريقتي يعني خاصة وبسيطة. اول حاجة حكيت تومة، درت بصله شلطتها مع اللحم وشحرتها وزيت الزيتون فقط، ملح، ابزار وفلفل اسود وسكينجبير وخرقوم اولا كركم، واللي بغى يضيف القليل من الحار يديرو. درتهم حتى تشحروا مزيان مع اللحم وخدا اللون ذهبي. من بعد ذلك ضفت ليهم واحد جوج مطيشات محكوكين متوسطين، مطيشه تعطي واحد البنه رائعة المرق ديالنا او الطاجين، وتيجي عاقد وخاتر، يعني تيعطيه واحد المذاق رائع. من بعد لحت واحد شوية نتاع معدنوس كما شفتم فوق اللحم، تطابت لي اللحم تقريبا واحد نص طيبة، تقريبا واحد الساعة الله. راكم عارفين الطيب في الطاجين تيجي بنين ولكن تيتعطل. من بعد ذلك ضفت له كما شفتوا معايا الجلبانه، وكذلك قطعت القطع نتاع بطاطا دوائر، وزدت واحد بصله كاملة شلطتها على شكل طولي. ومن بعد ذلك لحت الزيتون ديالي حتى طاب لي الطاجين ديالي عفوا وتقلى، وهكا تيجي واحد الشكل رائع ومذاق بطبيعة الحال اروع. نتمنى الطاجين تاع اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. من بعد ذلك غادي ندوز معكم التحضيرات اللي او المشتريات ديالي اللي خديت لهاد المناسبة. هنايا خديت لولدي هاد صراحة ما صورت لكمش، مشيت للمرجان، مشيت للكايبي، مشيت بزاف البلايص ولكن ما كفانيش الوقت. هادشي تتشوفوا يعني كل حاجة منين خديتها. هذيك كسيوه نتاع بنتي، هادو الصراحة اللي خارجين موضة بالنسبة للكساوي نتاع البنيتات، هاد الكارويات، وكذلك الدراري كما شفتوا معايا اولا الولاد خارجين القميجات ب les carreaux. هذا صبيبيط، كاين اشكال وانواع. هذا خديته من اي سي واي كيكي صراحة ب 120 ولا 110 دراهم، يعني ما غاليش. هذيك كسيوه خديتها حتى هي من واحد المحل. ال sac déjà شاركتو معكم منين خديتو. وهنايا هاد القويميجه deux pièces بالتيشيرت ديالها دخلاني صراحة زوينة، 140 ولا 150 درهم من المرجان. السروال حتى هو خديته من اي سي واي كيكي. عندي هنايا جليلبه، هادي خيطتها يلاه وجدات ليا هي في الصباح مع دفعتها الصراحة معطلة. هنايا عندي مليفه، هاد اللون ما بين ال rose وما بين ال marron. عندي هنايا فوله خديتها في ال rose باش خديت لون واحد كما تتشوفوا باش نفتح اللبسه ديالي ما يجيش كلشي مغلوق. هنايا كذلك هاد ال sachet فيه ال cadeau اللي غادي ندي معايا ال bébé، لان الصراحة كاينه واحد العقيقة او الاسبوع نتاع زوجة الاخ ديالي او نتاع الاخ ديالي. خديت لها واحد اللبيسات ما كانش يمكن لي نحلهم لان يعني دايرين بال papier cadeau، غير غادي نخسر المنظر. هنايا من بعد ما جيت هذه الطبلة اللي كنت جالسة فيها كانت مازال ما عمرات، داكشي الاخر اللي هي الصراحة كان عامر وما كانش يمكن لي يعني نصور لكم. وشنو غادي نقول لكم، نخليكم تشوفوا الصراحة الفيديو حتى الاخير، تشوفوا يعني الشهيوات اللي قدموا لنا. والله يكمل عليهم بالخير وتربى في عزهم، وان شاء الله اللي تيسين الذرية الصالحة الله يرزقو الذرية الصالحة. وهكا غادي يكون هذا الفيديو ديالي قصير حتى لهنا، ونقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. تحيي القلب الرشيد. آه.